عليا من مدرج فاضي في الميعاد ده، عشان كده لما كنتش عارف ان في محاضره او انترفيو كنت جاي على الساعه 11. سايب خبر لو في مكان فاضي يبقى محدش بلغني. المهم هو الميعاد الرئيسي بتاع كان 11. الميعاد 9 ده خلص، اللي هو المحاضرات الرسميه. انا بقيت عارفين كده؟ المحاضرات اللي انا شغال فيها دلوقتي دعوه مش اليوم. المهم المفروض طلبت مني كتير. مره من المرات قال لي الحاجات اللي انتوا عايزينها كتير. تعالوا كده نشوف كتير هنتكلم عليها ازاي. اولا الاير ليها 3 اجزاء، في حاجه اسمها اكسترنال اير، وحاجه اسمها ميدل اير، وحاجه اسمها انترنال اير. نبتدي نشوف اول واحده الاكسترنال اير بتتكون من ايه يا جماعه. احنا لما بصينا على السكار كان في حاجه هنا اسمها ايه؟ اكسترنال فيتريميتس. الاكسترنال فيتريميتس ده جزء بولي وجزء كارتلاجينس. اللي انتوا شايفينه على السكار ده الجزء البولي. تمام؟ فدلوقتي الاكسترنال فيتريميتس ليها لاترال بار كارتلاجينس وليها ميديال بار بولي. طولها 24 مللي يعني 2 سم و4 ايه من 10. اللاترال بار منها ايه؟ كارتلاجينس. مكتوب العكس على في الكتاب ان اللاترال بولي لاترال تقريبا 1/3 بولي مش كده؟ هي المفروض من بره لاترال يبقى كارتلاجينس عشان ماسك الاوريكل، والميديال بار هو اللي هيبقى بولي العكس. تعالوا نشوف ان هو اجزاء الاكسترنال اير بتتكون من ايه؟ اللي انت شايفينها بره دي اسمها الاوريكل. والاوريكل دي معموله من one mass of elastic fiber cartilage covered by skin. واللور بارت بيلو ات هنا في حته فات بتغطيها برضه سكين اسمها لوبيولز. يبقى ده اسمه الاوريكل. ايه وظيفه الاوريكل؟ بنسالها بتعمل ايه؟ كولكشن اوف ساوند. تمام. يبقى الحته دي اسمها ايه؟ اسمها لوبيول. بعد كده بندخل الساوند عن طريق كلام. الكلام دي هي الاكسترنال فيتريميتس، وزي ما انتم شايفين من فوق كده اللاترال 2 سيرز منها كارتلاجينس عشان ماسك الكارتلج، والميديال سيرد بوني عشان داخل على السكال. فانت بتربط حاجتين ببعض، حاجه كارتلج اللي هي الاوريكل بالسكال، انا داخل السكال، فيبقى لازم التوصيله بينهم تبقى جزء منها كارتلاجينس زي اللي بره وجزء بوني زي اللي احنا داخلين عليه. تمام؟ كل دي اسمها ايه يا جماعه؟ كل الكلام دي اللي طولها 24 مللي او 2 سم و4 دي اسمها اكسترنال فيتريميتس. اذا كان الاوريكل كولكشن اوف ساوندز دي ترانسميشن اوف ساوند. ترانسميشن اوف ساوند ليه؟ لان الانبوبه دي مقفوله من جوه. طبعا انتوا عارفين ده سكشن، احنا قاطعين سكشن عشان نشوف من جوه في ايه. فالانبوبه دي يا جماعه اخرها في حاجه اسمها تمبانيك ميمبرين او اير درام. والتمبانيك ميمبرين زي ما انتم شايفين مايل على بره، مايل على بره. فهو الاوتر سيرفيس بتاعه دايركتد لاترالي وداونورد وفورورد، لاترالي وداونورد وفورورد. وهناخد التمبانيك ميمبرين ونعرف تركيبته ايه دلوقتي. يبقى لما انا اقول دلوقتي الاكسترنال ايه بتتكون ايه؟ تقول لي بتتكون ايه؟ اوريكل، اكسترنال فيتريميتس، والاوتر سيرفيس اوف اير درام. اخرها مقفول من جوه بالاوتر سيرفيس اوف اير درام اللي احنا وصفناه انه tilted to outside to the floor of the meatus. وبنقول ان الدايركشن بتاع الاوتر سيرفيس بتاعه ده هو لاترال طبعا وداونورد وايه؟ وفورورد. برضه دي اوريكل، لوبيول، اكسترنال فيتريميتس، وده الاير درام. صوره ثانيه يعني بتوري نفس الاكسترنال. ايه بقى التمبانيك ميمبرين اللي بيفصل الاكسترنال عن الميدل؟ ده عباره عن اوفل ان شيب، الدايمتر بتاعه 1 سم، بيتكون من 3 طبقات. في معظم السبيس او الدايمتر بتاعه بيتكون من اوتر سكين، انر ميوكس ميمبرين، وبينهم طبقه من الفايبرس تيشو معاها حته مثلثه ما فيهاش الفايبرس تيشو في الوسط دي. عشان كده بيقولوا عليه بيتقسم الى بارز فلاسيدا، بارز تنسا. سمعتوا الكلام ده كده؟ أول مرة تسمعوه. أوكي، هقول لكم عليه دلوقتي تاني مرة تانية. المهم، آدي إير درام أو تمبانيك ميمبرين، وده الإكسترنال فيتريميتس. أول حاجة نعرفها عنه قلنا إن هو موجود بين إيه وإيه؟ لو أنا سألتك سؤال ممكن يجي سؤال؟ تمبانيك ميمبرين. هقول إن هو بين إيه وإيه؟ سيبريتس إيه يعني إيه يا جماعة؟ إكسترنال إير عن الميدل إير. طيب، أوتر سيرفيس بتاعه دايركتد إزاي؟ داونورد laterally and forward. ايه اللي ماسك فيه من جوه ده؟ its inner surface is fixed to handle. ده حاجه اسمها ميليوس. الميليوس دي اول عظمه من 3 عظمات اسمهم الاوسكلز. ما هو لازم عشان لما يحصل فيه فايبريشن هيزق على العظمه دي، وهي تزق على العظمه دي، تزق على العظمه الثالثه، موصل الفايبريشن ده لده. ده اسمه انترنال اير اللي فيه الاحساس بتاع السمع. مش
بس اساس السمع، ده في اساس كمان تاني اللي هو بتاع مين؟ بتاع الفويد. بعد ما قلنا الدايركشن بتاعه، قلنا ان هو مكانه فين وشكله اوفر قدام 3 سم، الطبقات بتاعته اللي بتعمله اوتر لير سكين، انر لير ميوكس ممبرين، ميدل لير فايبر تيشو، ما عدا حته فوق مثلثه ودي بتبقى طريه اكتر من بقيته. يعني ايه بقى؟ الحته بتاعت التبانك ممبرين اللي فيها الميدل لير الفايبر تيشو دي ناشفه شويه على الحته اللي فوق اللي تلتقط مين؟ الفايبرس لير الوسطانيه. يعني الحته المثلثه الفوقانيه اللي بقول لكم عليها في الابر بارت منه ما فيهاش فايبرس تيشو، يبقى فيها ايه؟ متكونه من سكين وميوكس ممبرين بس، وعشان كده الحته دي تبقى طريه شويه فيسموها بارز ايه؟ فلاسد. يعني ايه بارز؟ بارز فلاسد ده يعني ايه؟ طري. وبقيه التمبارك ممبرين فورمد اوف بارز تنسا. ايه الفرق بين البارز فلاسده والبارز تنسا؟ طبقه وسطانيه موجوده ولا مش موجوده؟ الطبقه دي اسمها فايبرس ايه؟ فايبرس ليه؟ طبعا ده اللي كده. ده منظر خارجي بنشوفه لما نبص من منظار، بتلاقي الدكتور بيحط منظار والمنظار ده في ود العيان وفي ضوء. بيشوف ايه الدكتور؟ بيشوف ان الاوتر سيرفيس بتاع الايد درام ده بيبقى ايه؟ اول حاجه نعرفها عنه كونكيف. ليه يا دكتور؟ علشان الايد درام كده في من جوه هاندل اوف بيلس لازقه فيه وشداه جوه. يبقى الاوتر سيرفيس ايه؟ كونكيف، ادي معلومه جديده. والانر سيرفيس ايه؟ كونفكس. تمام. والحته الفوقانيه دي اللي بقول لكم مفتقده الفايبرس لير فيسموها بارز ايه؟ حد فاكر؟ بارز فلاسده. وبقيته يبقى بارز ايه؟ تنسا. تمام. ادي بارز تنسا وادي بارز ايه؟ فلاسده. ولان الممبرين شفاف اللي انتوا شايفينه ده الهاندل اوف بيلس بس من بره، عشان ما حدش يفتكر ان احنا شايفينه من جوه، ما حدش الدكتور بالمنظار يشوف الايد درام من جوه. لا هو شفاف ترانسلوسنت. هذا الترانسلوسنت ممبرين بيبين لك من جوه الهاندل اوف ايه؟ اوف بيلس. والنقطه دي اللي هو الاند بتاعها بيبقى الموست كونكيف بوينت، اكتر حته موجوده لجوه، ولو بصيت من جوه يبقى الموست كونفكس. بيسموا النقطه دي امبو، بيسموها ايه؟ امبو. اوكي؟ واضح الناس ما سمعوش كده قبل كده. الدكتور اللي حط الجهاز في ضوء، الضوء بينعكس من هذا الممبرين الترانسلوسنت اللي بيلمع، فنلاقي ان هو في كون اوف لايت. كل الحاجات دي لما نفتقدها وما تبقاش باينه بالوضوح ده ممكن يبقى في صليب جوه فبوظ لي الصوره. فانا لازم اعرف النورمال عشان لما ابص منظري يقول ده تايس ميديا. يعني ايه تايس ميديا؟ هو انت شفت الاذن الوسطى؟ لا ما شفتش الاذن الوسطى، بس شفت الايد درام بتاعنا اللي المفروض يبقى ترانسلوسنت، المفروض يبقى كونكيف من بره، والمفروض يبقى في حاجه اسمها كون اوف لايت. ايه الكون اوف لايت ده؟ هو الميدل ايد فيها نور من جوه طالع لي من بره، ولا ده انعكاس الضوء بتاع الاله بتاعتك؟ العكس الضوء دايما بينعكس لي في الحته دي، يعمل لي منطقه مثلثه تعكس الضوء اسمها كود اوف ايه؟ كود اوف لايت. ده مين ده؟ هاندل اوف بيلس. اهو ادي الهاندل اوف بيلس اللي احنا شفناها صحيح من جوه لكن هو ترانسلوسنت فاقدر اشوفها برضه. ادي الهاندل اهي، ادي الموست كونفكس بوينت انورد اسمها ايه؟ شفتوها ولا حيتوها؟ مكتوب عندكم في الكتاب. يعني لما انا ما بشوفش البيان الكون ده بعدها ده انا في جوه عندي مشاكل. هتشوفي دلوقتي هوريك الدكتور بيشوف ايه بالظبط. ايه البلاد والنيرف سبلاي بتاع الايد درام؟ خدت بالك انا قلت ايه بقى في الايد درام؟ يجي سؤال ده يا جماعه. في الميد يجي سؤال صغير، يجي سؤال جيب ان اكونت اون تمبارك ممبرين او ايد درام. اقول ايه؟ it is a separation between external ear and middle ear shape. انا قلت في وسط الكلام حتى لو مش مكتوب شكله ايه؟ اوفال diameter سنتي. تمام؟ بيتكون كام لير؟ structure outer skin inner mucous membrane middle fibrous tissue except upper most triangular part. يبقى كده يجي العنوان اللي بعد الستراكشر بارتس. التمبارك ممبرين is divided into small upper parts bars فلاسيدا وده ما فيهوش ميدل فايبرس لاير، والريست اوف ذا تمبارك ممبرين اسمه بارز تنسا وده في فايبرس لاير في الميدل. اوكي؟ طب الكونكافيتي والكونفكستي السيرفيسز the outer surface of the eardrum directed downward forward and laterally it is concave. outer surface directed downward forward and laterally وكونكيف. ايه سبب الكونكيف من بره؟ لانه مسحوب من جوه بحاجه. مين اللي ماسك فيه وسحبه لجوه؟ هاندل اوف بيلس.
تمام. والموست بوينت اللي هي على اللور اند اوف ذا هاندل، الموست كونفكس بوينت من جوه اللي هي نفسها موست كونكيف من بره اسمها امبو. تمام. طيب لما بنحط منظار ونشوف الاوتر سيرفس بشوف مثلث بينور كده اسمه كون اوف لايت، ده ريفليكشن لايه؟ للضوء. بعد كده نكتب كلامنا ونقول البلاد سبلاي والنيرف سبلاي مش عارفين نضرب. بالنسبه للنيرف سبلاي انا قلته قبل كده. في واحده انا قلته في واحده خدتوها قبل كده. الاوريكو تمبرال نيرف فاكرينه؟ الاوريكو تمبرال نيرف طالع من مين؟ برانش منين؟ مانديبلا. تمام. الاوريكو تمبرال نيرف ده بيدي اوريكو يدخل جوه على الاكسترنال تريجس لغايه الايدرام. طيب معاه اوريكولار برانش اوف فيجس. طب المحاضره اللي فاتت اوريكولار برانش اوف فيجس يبقى اوريكو تمبرال نيرف مانديبلا واوريكولار برانش اوف ايه؟ اوف فيجس. وطبعا الاثنين سنسوري. من الانر سيرفيس احنا عندنا بلكسس محترمه جدا جوه الميدل اير اسمها تمبانيك بلكسس. اللي بيعملوها تو نيرفز، واحد سيمباثيك جاي من بلكسس اراوند الترنال كاروتيد مش عايزه، والثاني تمبانيك برانش اوف جلوسو فرنجيال نيرف. هذا التمبانيك برانش كان في بارا سيمباثيك وسنسوري. فاكرين لما قلت لكم في شويه سنسوري معاه عشان مين؟ عشان السنسيشن بتاع الانر سيرفيس بتاع الميدل اير كلها بما فيهم الانر سيرفيس اوف اير راوند. عشان كده يبقى الانر سيرفيس من التمبانيك ايه؟ تمبانيك بلكسس. بالنسبه للبلاد سبلاي الاوتر سيرفيس هيجي له دي اوريكولار ارتري. دي اوريكولار ارتري فيرست برانش اوف ماكسيلاري، فيرست بارت اوف ماكسيلاري. في ارتري اسمه دي اوريكولار ارتري. تمام. وفي ارتري اسمه انتيرو تمبانيك. وساعتها لما خدتوه عرفتوا ان الدي اوريكولار ده تبع الاكسترنال اير، بيخترق الكارتلاجينس بارت اوف اكسترنال ليتس ويدخل جوه الليتس يروح لغايه مين؟ الايدرا. تمام. طيب ده من بره دي الاوريكولار. من جوه في ارتري اسمه انتيريور تمبانيك ارتري. في ارتري اسمه ايه؟ انتيريور تمبانيك ارتري، والاخر جاي من نفس الارتري اللي هو الفيرست بارت اوف ماكسيلاري. يبقى الفرعين بتوع الايد بتوع الماكسيلاري مين يا جماعه؟ ديب اوريكولار وانتيريور تمبانيك، والاثنين بتوع الايدرا. نيجي للابلايد اناتومي. ادي المنظر اللي بقول لكم عليه كلكم يمكن شفتوه قبل كده. دكتور الانف واذن هو بيحط هذه الاله في ودن المريض، ودي بيبقى فيه عدسه يبص عليها هو دلوقتي بعينه وفي نور. لان هو لما يحط الاله دي الدنيا ضلمت بتقفل الدنيا كلها. اول نور ده ما ينور بنشوف المنظر ده. ادي الكون اوف لايت ودي الهاندل اوف ايه؟ اوف ميلاس، وادي ترانسلوسنت ميمبرين. تقول لي ترانسلوسنت ايه؟ فين بقيه الصوره اللي جوه؟ لا ما هو ريليتيف ترانسلوسنت مش شفاف، مش ازاز يعني. اوكي. وهتشوفوا ده المشكله دي لما يكون العيان عنده تاتس ميديا. بصوا على الصوره دي كويس. بصوا على الصوره دي كويس. اوكي. ده عيان عنده تاتس ميديا بقى. لا في هاندل باينه ولا في كون، لان الدنيا بقت منوره كلها لان الكونكافيتي اتقلبت. لان جوه في بالونه تنفخ اللي هو البص، فالدنيا كلها اتقلبت فبقى اللاين في كل حته. تمام؟ وما بقاش ترانسلوسنت. اهو بصوا المنظر. شايفين في شفافيه شويه هي موجوده. بس مش الشفافيه بتاعت السياسه، مش الشفافيه كل دلوقتي كلهم بتطلع كلمه موضه، كله بيقول نفس الكلمه. خليني اقول لكم مش عارف دكتور هو مين الستايلوماستويد ارتري؟ فين الايه؟ ستايلوماستويد ارتري هنا؟ لا هو مين؟ هو مين الستايلوماستويد ارتري؟ انت بتقولي مش عارفه مش عارف. الستايلوماستويد ارتري ده يا جماعه بيطلع يا اما من الاوكسيبيتال يا اما من البوستيرو بريكولار. تمام. وبيدخل ستايلوماستويد فورمن وبيدي حاجه اسمها بوستيرو تمبانيك برانش. البوستيرو تمبانيك برانش ده بعيد عن التمبانيك ممبرين. يا رب ده لا مكتوب كتير تبع مين يعني؟ بيدي ايه؟ هو انا عايز اشوف الكسر كتير. بيدي تمبانيك ممبرين؟ ماشي اوكي ماشي كتر خير اللي كتب، بس هي الفكره ان الستايلوماستويد ارتري يا جماعه بيدي بوستيرو تمبانيك. تمام. البوستيرو تمبانيك بعيد عن التمبانيك ممبرين. ماشي ممكن بيدي حته بوستيرو بره، بس انا يهمني الفرعين بتوع المغزى. اوكي. الستايلوماستويد ارتري على فكره كان المفروض تبع الجزء اللي قطعنا عنه قلتوا لي مش عايزين نكمل لانه كان جاي من الاوكسيبيتال والسيوريك بالظبط. كان المحاضره اللي احنا قطعنا عنها الكلام ودخلنا بعد كده على اللاريكس واللور كورتلينيا. فمعلش الجزء ده انا حاسس ان انتوا محدش قراه. اقروا البلاد سبلاي بتاع المنطقه دي لان احنا الاوكسيبيتال والسيوريكولار هم اللي بيتبادلوا اعطاء هذا البرانش اللي هو مين؟ ستايلوماستويد ارتري اللي بيدي مين؟ بوستيرو تمبانيك برانش. احنا عندنا كام تمبانيك برانش في الاير؟ ميدل اير 5. برافو عليكم اللي هم ده سؤال شفوي. انتيرو تمبانيك، بوستيرو تمبانيك، سوبيرو تمبانيك، انفيرو تمبانيك، كاروتيد تمبانيك. من مين؟ من الانترنال كاروتيد. برافو. ده البلاد سبلاي.
هاخد من دول الانتيرو تمبانيك عشان مين؟ التمبانيك ايه؟ ممبرين. دي اوتايتس ميديا. شفتوا فرق بين الصوتين؟ مش انتوا اللي شفتوا الكلام ده بعد كده اللي منكم هيشتغل اوتايتس ميديا او حتى اللي هيشتغل اطفال عامه. بتاع الاطفال بيبقى فاهم كل حاجه. يبقى معاه الاله دي برضه بيكشف بيها لان الحاجات المشهوره قوي في الاطفال الاوتايتس ايه؟ دي بقى الاذن الوسطى. الكلام الاهم يبقى من الاكسترا دي خدت سؤال. ايه هو السؤال بتاع الاكسترا دي؟ تمبانيك ممبرين. بيقولوا زي ما انا قلت بالظبط. الميدل اير بتتكون من 2 بارتس. للاسف مش مكتوبه 2 بارتس بتاعت الميدل اير عندنا في الكتاب، لكن هي ليها مين بارت. ايه هي البارتس اوف ميدل اير يا جماعه؟ من مين بارت على مستوى التمبانيك ممبرين وفي قبه فوق. شايفين القبه اللي فوق دي؟ اسمها ايبي تمبانيك ريسس. تاني الميدل اير بتتكون كام بارت؟ 2 بارتس اللي هم مين؟ المين بارت التاليفي اوف تمبانيك ممبرين، وفوق التمبانيك ممبرين في عندنا اوضه صغيره اسمها ايبي تمبانيك ايه؟ ريسس. اتفقنا؟ دي اول حاجه نعرفها. وطبعا هتشوفوا ليه الايبي تمبانيك ريسس فتحت عشان مين؟ لان في عظم بيبات فيه. في عظم اعلى من التمبانيك ممبرين هيبات فيه. اهو ادي الخط بيوريكم اهو يا جماعه. ده التمبانيك كافيتي بروبر او المين بارت اوف التمبانيك كافيتي او المين بارت ميدل اير كافيتي، واللي فوق ده اسمه ايه؟ ايبي تمبانيك ريسس. اوكي عشان حد سالك في الشغل ايه هو الايبي تمبانيك ريسس؟ يبقى اورينتد ان في اريا من الميدل اير كافيتي above the level of the tympannic membrane فيسموها الايبي تمبانيك ايه؟ دي اوضه ما هياش اناتوميكال قوي، بس هي بتوضح لك ان الميدل اير عباره عن اوضه ليها 4 جدران راوند وجدار امامي وجدار خلفي، يعني 6 ونص الميدل اير كافيتي. وبيقولوا ان ارتفاعها 15 مللي من الفلور للروف، وطولها من الانتيريور للبوستيريور برضه 15 مللي، لكن العرض بتاعها 2 مللي في النص، وال2 مللي دول يزيدوا كل ما اروح على الاطراف. عشان كده بيوصفوها الاوضه دي انها باي كونكيف روف. الكافيتي بتاع الميدل اير بيقولوا عليها باي كونكيف، لما يبقى السنتر بارت ضيق قوي ما بين اللاترال والميديال بول، وكل ما اروح على الانتيريور يوسع واروح كده يوسع واطلع فوق يوسع، يبقى السيرفس من بره ايه؟ كونكيف، فيقولوا عليها باي كونكيف. الاوضه بتاعتنا دي عرفنا اجزائها، عرفنا ليها كام وول، تمام. والمقاسات بتاعتها كام؟ 15 في 15، وادي حته في العرض كام مللي؟ 2 مللي. خلي بالك احنا بنتكلم بالمللي، هتشوف سنتي. اوكي؟ ممكن معلش الحاجات دي تفرق يعني احنا نعرفها مللي ومش سنتي؟ لا كفايه تعرف لي باي كونكيف شيء. هو العرض الحاجه اللي تحسه ضروري ان احنا نعرفها ولا لا، خليكم قايلين لا. مين لهذا الحل؟ الحل ده اسرع وازرق ليه وليه؟ مش هخش في النقاش ايه اللي مهم ايه اللي مش مهم. انا هقول لكم اللي في الكتاب واختاروا اللي يعجبكم. اوكي؟ انا مش زعلان من السؤال، بس هي اصعب حاجه تقابلنا هي المقاسات. يعني هي سالت دي بس، في مقاسات ثانيه اوريدي اتقالت قبل كده. اوكي؟ فهي السؤال جه دلوقتي فعلا الارقام والمقاسات دي مزعجه. انا كنت بعمل ايه؟ وانا طالب سنوبر بدل ما اسيبها كنت بكتب ورقه اجمع فيها مقاسات الهيدا دي كلها، اي موضوع فيه مقاسات. اقول مثلا يعني ايد جرام سنتي، اي حاجه في السنتي الفوقاني من النوز بتاع الاوفاكتوري، اي حاجه فيها ارقام اروح وزن البيثيريك جلاند نص جرام، والورقه دي عليها جنب على حته جنب، وكل يوم ابص عليها شويه. خرجت بيهم خرجت ما خرجت نسيت المصيبه، بس عملت محاوله ان انا اجيبهم. لان انا لو قريت كل رقم في كل حته واجي افتكر مين فيهم هنا ومين فيهم هنا بيروح، لكن لما تخرجين كلهم بره لوحدهم هتقدري ان انت تقولي، ولو في صوره جدول كمان يبقى لذيذ جدا انك تشوف مثلا هنا كذا الطول كذا، هنا كذا العرض كذا. فاهمين معايا؟ يعني هي كانت محاوله، لان من اكثر الحاجات المزعجه هي الارقام في اي حاجه. وعشان كده دايما حتى في البايو فيسيولوجي في الكلام ده كله الارقام دي ممكن قوي تكون معروفه لينا، مش شرط ان انا لازم اروح احفظها، لان الواحد يحفظ ايه ولا ايه ولا ايه، انسى طبعا. فاهمين؟ اللي يقدر يحفظها يحفظ. مين هم الوولز اوف ذا ميدل ايه؟ بص كده معايا الاوضه دي وقولوا لي طبعا احنا واقفين فين؟ باصين انا فين؟ ده الروف. يبقى ده ايه؟ فلور. روف فوق يبقى فلور تحت. انتيرو انتوا مش مذاكرين دي على فكره، لان كان ممكن تقولوا لي ده هنا في كلامس وفي ارتري اسمه انترنال ارتري، هي الوحيده اللي في الارتري اللي هو ده هو الانتيرو. مش
مش عايز مذاكره، ده الانتيريور يبقى ده ايه؟ بوستيريور. اللي في الوش ده يبقى الميديال وول، يبقى انا واقف فين؟ على اللاترال وول، مكان مين؟ التمبانيك ممبرين. برافو عليك، لان انا داخل الاكسترنال اير شلت التمبانيك ممبرين، اول ما شفت المنظر ده. فكده قلت لكم هو مش شفاف قوي، لان لو شفاف قوي كنت شفت ده. تمام؟ يبقى انا شايف دلوقتي الايد رام وواقف مكانه. بعد ما عرفنا الوولز، تعالوا بقى نشوف العظمه اللي موجود فيها الميدل. معرفش في صور معينه بتبتسموا عشان ده الاسكال مفتوح. الاسكال المفتوحه دي العظمه اسمها ايه؟ بيتروس. البيتروس بون دي فيها حته من الاكسترنال كرينيتس، ايد رام، ميدل ايد كلها، انر ايد كلها. فدلوقتي الميدل ايد اللي بتكلم عليها تبقى في انه عظمه من عظمات الاسكال، انسايد ايه؟ ده انا عايز اقول ميدل ايد اللي احنا قلنا انها باي كونكيف ان شيب، واللي هي 6 فولت شفناهم. طولها ارتفاعها قد ايه؟ 15 مللي. ها؟ 15. ادي حته 2. تمام. طيب وانا جوه البيتروس بون، ادي الحته دي كانت اسمها ايه؟ برافو عليكم، تيجمنت تمبرال. الحته دي البيتروس بون، الانتيريو سيرفس اوف بيتروس بون كان في حته منخفضه وحته عاليه وحته فلات. الحته المنخفضه كانت اسمها تراجينال امبريشن، والحته العاليه اسمها اركوت ايمنس، والحته الفلات دي اسمها تيجمنت تمبرال. يعني ايه تيجمنت؟ دكتور السعيد، ايها السعيد، ماذا انت سعيد؟ ايه قول لي ده كده. حاجات حلوه كتير يعني، بس دي حاجات الحلوه دي انتوا خدتوها زمان مع الاسطى. خلي بالكم يا جماعه، انا بديكوا دعم، يعني مش بدي المنهج كله. المفروض انتوا بادئين قبليه وانا بكمل على البلد، لان اذا كان اللي البلد قد في الاول ما اعرفش بقى، ظروفه صعبه. بس طبعا يسعدنا سعادتكم، لان انتوا لو شفتوا وشه هو في منتهى السعاده، كنت متاكد كنت عايز اساله عشان يقول لكم مش فاكر، او ان هو حاجات صعبه مثلا. فدي طبعا تثبت المقوله اللي قلتها قبل كده ان دي مختلفه. احنا كنا بنزعل لما الاقي نفسي مش فاكر زمان، ده على ايام الاجيال الغريبه القديمه دي كنا بنزعل لما نفتكرش او نلاقي حاجه صعبه. الاجيال الجديده ما شاء الله بتشوف وشه هتسعدوا كلكم، هو منهار من السعاده لان هو مش فاكر الحته دي. المهم لسه في حاجه هتساعدك اكتر، تحاول توزع مجهودك السعاده للحياه الجايه. المنطقه دي يا جماعه اسمها تيجمنت تمباناي. يعني ايه تيجمنت؟ روف. يعني ايه تمباناي؟ ميدل اير. طب ايه اللي جاب سيرتها دلوقتي؟ عشان نتكلم عن ميدل اير. فلما اجي اقول اول وول الروف اقول اسمه ايه؟ تيجمنت تمباناي. افكركم بالسكال اللي انتوا شفتوها قبل كده من بره. التيجمنت تمباناي ده الروف بتاع الميدل اير والماستويد انترم. اوضه فاضيه في الماستويد بروسيس، وهذه الماستويد انترم بتفتح على الميدل اير كافيتي. في كونكشن والانفكشن في الميدل اير بيعديها عشان التوصيله دي. فهمت معايا؟ اوكي. يبقى اسمها كلمه ايه؟ تمباناي. يعني يمكن زميلتكم اللي عرفت كلمه تمباناي كانت بتقولها في سيره حزن، لكن اللي ما عرفش سعيد جدا. شيء غريب. هنبتدي نتكلم بقى على الروف والفلور. الروف بتاعنا اسمه ايه؟ تيجمنت تمباناي. والتيجمنت تمباناي ده بيفصل الميدل اير عن مين؟ عن البرين. مين انه لوب من البرين هنا موجود معاك؟ انه لوب هنا جنبك؟ تمبورال. تمام؟ عشان الكلام ده مهم قوي. في حاجه مش موجوده في الكتاب بقى، ان في فيشر في الاطفال بيبقى عنده الصفات. بلاش الكلمه دي مهمه قوي، كميه قوي. في الاطفال في يانج ايدج يا جماعه في الروف بيبقى في فيشر بيبقى عنده الصفات. فاهمين بقى كلامي انا قصدي؟ الفيشر ده في القدر بيبقى الصفات. في خطوره على الاطفال من الاوتيتس ميديا، لانها ممكن تعمل رابيد سبريد اوف انفكشن لمين؟ للمننجيس والبرين اللي فوقيه، فيعمل برين ابس. خطير جدا، حاله خطيره جدا. عشان كده الاوتيتس ميديا في الاطفال لا تكمل، لازم تتعالج بسرعه بالانتيبيوتيك. اوكي؟ يبقى الروف عرفت عنه ايه؟ مين يقول لي؟ ايه الروف بتاع الميدل فيه ايه ده كده؟ اسمه ايه؟ تيجمنت تمبرال. بيفصل من الايد عن مين؟ عن التمبرال لوبس ده. في الاطفال بيبقى فيه ارتسفايد فيشن، ده ممكن يبقى سورس اوف ترانسميشن اوف انفكشن اوتيتس ميديا which is common in children. ليه؟ عشان الاوستيكال تيوب هوريزونتال وشورت. دول السببين اللي نرد عليهم وجود ان هي سريع انفكشن من الزور للميدل اير، لان الاوستيكال تيوب بتوصل النيزوفارينكس بالميدل اير كافيتي. فلو في نيزوفارينجايتس في الاطفال اسرع بيوصل لمين؟ للميدل اير كافيتي يعمل حادث. الفلور ده الروف اهو، تيجمنت تمباناي اهو. نعم هنشوف دلوقتي.
لما نوصل، بس احنا دلوقتي بنتكلم على وولز واو. شايفها؟ هيطلع ازاي هنقول دلوقتي. الفلور يا جماعه، الفلور بيبقى كونكيف بيلو لور سيل بتاع كونكيف، ويبقى حاجه اسمها جاجلر فوسا. الجاجلر فوسا دي جزء من حاجه اسمها الجاجلر فورامين، بيبقى فيها فين محترم جدا. الفين ده مين؟ انترنال جاجلر فين اهو، ده الانترنال جاجلر فين. وفي نيرف كمان بيدخل الميدل اير كافيتي، مش مكتوب عندكم في الكتاب، هو مكتوب بس في الكتاب ان الفلور ريليتد للجاجلر فوسا، وسيبكم تستنتجوا الباقي. الجاجلر فوسا دي جزء من الجاجلر فورامين في مكان مرور فين اسمه انترنال جاجلر فين. طبعا ده مهم لان الانفكشن في الميدل اير اذا كان فوق ممكن يعمل برين ابسس، تحت ممكن يعدي او يعمل انفكشن في الفين ويعمل كلوت زي الكافيرنال ساينس. لو وصلوا انفكشن تفتكروا حاجه زي كده في الدينجرس اريا اوف ذا فيس. والدينجرس مش فاكرين ده؟ الدينجرس اريا اوف ذا فيس في توصيله مع مين؟ مع الكافيرنال ساينس. يتقفل؟ لا مش كده ازاي؟ فين لما يتقفل بجلطه دي مشكله وجلطه انفكتد عادي يعني؟ ليه؟ فين لسه ما عرفتش النيرف. الفين ده يا جماعه اسمه انترنال جاجلر فين، موجود تحت ارضيه الميدل اير، وممكن طبعا يجي له برضه انفكشن من الميدل اير. طب مين النيرف اللي بيخترق الفلور عشان يوصل للتمبانيك نكسس؟ التمبانيك برانش اللي جاي من الجلوسوفارينجيال عن طريق كاناليكولاس اسمها تمبانيك ايه؟ كاناليكولاس. كل ده مش مكتوب في الفلور عندكم بس لازم يبقى. ليه؟ برضه دي حريه شخصيه يا جماعه، احنا في الجامعه ما بنفرضش معلومه على حد، لكن لازم اقول لك الصوره كامله. تمام؟ اذا انا لقيت في معلومه اقدر اكتبها ظريفه ازودها اوكي. انا عارف في منكم هيقول يا دكتور طيب مش وقت دلوقتي الزيادات، ما هي لو ما زادتش دلوقتي مش هتزيد تاني، لان مش هنيجي في اخر السنه ونقول يلا نراجع كده النيك بقى ونقول بقى الحاجات الحلوه اللي نزودها خلاص، لان في نص سنه تاني في حاجات تانيه. فاهمين طبعا الكلام ده. فهي المره دي ما فيش. فدلوقتي انا هقول اللي يحب ياخد المعلومه اوكي يكتبها، اللي ما يحبش برضه يسال. فانا بقول ان الفلور مكتوب عندكم في الكتاب، انا ببص في الكتاب بسرعه عشان اعرف انتوا مكتوب لغايه فين. اوكي؟ وما هياش زيادات مش مهمه. بيلو ذا فلور في جاجلر فوسا صح اوكي. طب فيها ايه؟ فين انترنال جاجلر فين، beginning of the internal jugular vein. وكمان بيكسب باي ايه؟ بنيرف. مين النيرف ده يا جماعه؟ تمبانيك برانش اوف جلوسوفارينجيال نيرف، في طريقه عشان يدخل الميدل كافيتي وهناك يشترك في البلكسس اسمها ايه؟ تمبانيك بلكسس. فاكرين لما ادوكوا الباروت جلاند نيرف سبلاي كان في 4 كلمات تمبانيك. تمبانيك برانش بيمشي في تمبانيك كاناليكولاس عشان يوصل للتمبانيك كافيتي. مين هي التمبانيك كافيتي؟ عشان قلت الميدل تمبانيك كافيتي وايه تمبانيك بلكسس، يوصل للتمبانيك كافيتي يعمل الكلمه الرابعه اللي هي تمبانيك اللي هي مين؟ تمبانيك بلكسس. تمام كده. خلاص نروح في الفلور. حد عايز سؤال فيهم؟ نيجي بعد كده ميديال. طبعا اذا كنت انا واقف مكان الايد درام يبقى اللي في وش ده مين؟ ده الميديال وول. ايه اللي في الميديال وول؟ يقول لي طبعا ده الميديال وول وده الانتيريور وول وده البوستيريور. ليه انا طلعت الانتيريور وول والبوستيريور وول برغم ان مش بتكلم عليهم دلوقتي؟ ليه انا طلعتهم هنا في الصوره؟ عشان اعرف فين الانتيريور من البوستيريور. وانا بوصف الميديال وول هقول في حاجه هنا وراها، يبقى انا فاهم ان وراها هنا. خلي بالكم يبقى كده انتيريور وول ما تنساش، وكده ايه؟ بوستيريور وول عشان انا بوصف وابقوا معايا. الحته العاليه دي اسمها برومونتري. حته في قبه كده يقول لي كونفكس راوند اريا اسمها برومونتري، ودي اللي عملها ذا فيرست تيرن بتاع حاجه اسمها الكوكيلا. في حاجه اسمها قوقعه في الانترنال اير. القوقعه دي عباره عن كنال عظميه بتلف حوالين نفسها. اول لفه في الكنال دي بتعمل البرومونتري. يبقى ده اسمه ايه يا جماعه؟ برومونتري. راوندد كونفكس اريا موجوده فين؟ على الميديال وول. وعلى البرومونتري ده لقينا فيه نيرفز عامله بلكسس اسمها ايه؟ تمبانيك بلكسس. مين يقول لي التمبانيك بلكسس دي مين اللي عملها؟ تمبانيك برانش فروم جلوسوفارينجيال نيرف، وده يحتوي في داخله على ايه؟ بارا سمباثيك وسنسوري. تمام؟ بيجي لنا نيرف كمان من البلكسس دي. بعد شويه تعرفوا ان الارتري ده، وان كنت انا قلته لما خدناه الانترنال كاروتيد ارتري لما دخل في البيتروس بون بيطلع ابورد زين ويبتدي فورورد اند ميديال. الحته دي بيبقى وراها ميدل ايد. فيديني برانش من الفلكسس اللي حواليه، الفلكسس اللي حواليه سمباثيك ويسموا النيرف ده كاروتيد تمبانيك نيرف. يبقى البلكسس دي فيها ايه؟ فيها بارا، فيها سمباثيك، فيها سنسوري، فيها موتور. جبت سيره موتور.